دابا عندك 25 سلاح وسلاح فتاك من اسلحة ارنولد. Your limits are just a shadow. Conquer them. ولكن رد بالك، الا حاولتي تستعملهم كاملين في دقه واحدة راك ما كترينيش، وانما كتنحر العضلة ديالك. السر ماشي في شحال ديال التقنيات كتعرف، السر هو في كيفاش وفوقاش تدخلهم في التمرين ديالك. ارنولد كيقول لك بلي الرحلة ديال كمال الاجسام هي رحله تدرج، ما يمكنش تنقز المراحل. السلم كيبدا من التحت. اولا تقن التمارين الاساسيه، ثانيا بدا تزيد في الاوزان شوية بشويه، ثالثا عاد بدا تدخل هاد التقنيات المتقدمة في التمرين ديالك بشكل مدروس ومحسوب. فاش غتوصل لديك مرحلة التدريب المتقدم او التحضير للمنافسات، غتلقى بلي هاد المبادئ ولات جزء من الحمض النووي ديال البرنامج ديالك. غتولي دير rest pause او super set بلا ما تفكر، حيت الجسم ديالك هو اللي غيولي يطلبهم باش يتطور. الهدف هنا هو الذكاء ماشي الجهل. استعمل هاد المبادئ كادوات باش تهرس الروتين وتصدم العضلة فاش تحبس، ماشي باش تدمرها كل نهار. بهاد السكريبت نكونوا للاسف سدينا واحدة من اقوى السلاسل في الموسوعة ديالنا. دابا دور عليك، واش غتبدا تطبق هادشي بذكاء ولا غتبقى متبع نفس الروتين ديالك الممل؟ وقول لي إينا مبدأ من هذه المبادئ كان أقرب إلى قلبك وسيطبق في برنامجك.